السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وتكونوا بأحسن حال. يا صباح الخير أو مساء الخير على حسب ما بتشوفوني. وحشتوني وحشتوني وحشتوني. يا مساء الشوكليت، يا مساء البونبوني، يا مساء كل حاجة حلوة لأحلى متابعين في الدنيا. بحبكم في الله. النهاردة هنعمل غدا سريع وسهل وبسيط جدا ومفهوش أسهل من كده، وينفع معاكي في أي زنقة. الغدا بتاعنا ده يعني ده بانيه. البانيه تقدري تجيبي كيلو بانيه او تقدري تجيبي فرختين 3 4، انتي ومقدرتك وانتي وراحتك. وتاخدي البانيه بتاعهم كله، تخلي الراجل يقطعهولك او انتي تقطعيه في البيت، مفيش اي مشكلة. وتنضفيه طبعا بالملح والليمون، وبعدين بتشطفيه وتروحي تتبليه وتسيبيه شوية في التتبيلة. وبعد ما تسيبيه شوية في التتبيلة تحطيه بقى في الدقيق وفي البيض والبقسماط او فيجيتار، يعني على حسب انتي بتعمليه بايه. وبعدين بتروحي بقى جايبه طبق فل كده، وتروحي حاطه عليه الطبقات كده اللي هي من تحت دي. نملى الطبق كده من تحت رق واحد. وبعدين كيس تلاجة عادي جدا اللي هو بتاع الطماطم، بتاع اي حاجة بتحطي فيها حاجة وتحطيه في الفريزر. بتروحي فاتحاه من الجنب كده، وتروحي انتي كده حطيتي اول رق في الطبق. مفيش مشكلة. تروحي جايبة الكيس بقى بتاع التلاجة، حاطاه بقى كده ايه، طبعا انتي فاتحاه فمش مش هتحطي بقى الكيس كله، لا هتحطي كده على قد ما الطبق هياخد. وبقية الطبق ايه بره معاكي، بقية الكيس بره الطبق معاكي، ركزوا ها. وبعدين بروح حاطه الطبقة التانية، وبعدين ايه اروح جايبة الكيس اللي بره ده تانية على الطبقة التانية. واروح لو انا هحط طبقة تالتة او خلاص على كده، وايه احطه في الفريزر. يبقى انا كده عندك بقى كمان اللي هو الاسترتش ده، وتحطيه على الاطباق. ما في تمام، ما فيش مشكله. ما عندكيش باي كيس ولا حاجه، اربطي الطبق وحطي بقى الاطباق دي إيه عندك في الفريزر. بتبقى سهله جدا كتير كمان، سهلت علينا كتير ووفرت علينا وقت ومجهود. وجالك دفع على غفله، جالك مش قادره تعملي اكل، زهقانه طقهانه، تجيبي حبة بانيه كده جنب حبة بطاطس جنب كاتشب عاملينه في البيت، ومشي حالك عشان الدنيا تمشي وحالك يمشي. ما توقفيش نفسك وما تعقديش نفسك، والدنيا بسيطة وسهلة مش محتاجة يعني. جنب ايه؟ جنب حبة مكرونة كده من طب انا ايدك. قلت لهم هنعمل مكرونه سباكيتي، امين يا ولاد؟ يقولوا لك ايه؟ يقولوا لك لا احنا مش عايزينها سباكيتي. في حبه يقول لك عايزينه سباكيتي، وفي حبه يقول لك لا مش عايزينها سباكيتي، عايزينها محمره. طب خلاص يا ولاد، انتوا كنتوا في جمل عينيا، محمره محمره. اللي عايز محمره يرفع ايده، واللي عايز مسبك ولا سباكيتي يرفع ايده. المهم ما زعلناش حد، وبرضه عملت اللي على مزاجي. اللي هو ايه؟ اللي هو المكرونه سباكيتي وبانيه، وحله صغننه كده فيها 4 كيلو، نص كيلو، اقل من نص كيلو مكرونه صغيره كده، كيس مكرونه. وقلب كده وحمر يا باشا، وبألف هنا. ولا زعلنا حد ولا زعلنا نفسينا ولا وقفنا طول اليوم في المطبخ ولا اي كلام من الكلام ده. طلعت بقى البانيه هنا على مناديل يتصفى كده، والمكرونه حمرت حبه مكرونه كده، وحطيت لها كده معلقتين 3 صلصة. ومش عايزة تحطي صلصة ما تحطيش. وواحدة ماجي، والعقد بتاعها، المية بتاعتها يعني، مع رشة فلفل اسمر. ومشي حالك. احلى مكرونة، ما اخدتش ثانية، مع البانيه اللي احنا شايلينه في الفريزر. ها، الموضوع البانيه اللي بيتحط في الفريزر ده عايزة اقول لكم منجز. جنبي مخلل، هاتي يا حسين وانت جاي ب5 جنيه مخلل معاك وانت جاي، او انزلي انتي يا جميلة يا عسلية انتي هاتي وحلي المشكلة. عملنا احلى غدا مما فيش، من احنا اصلا داخلين نعمل حبة مكرونة، بس احنا هنقول لهم احنا داخلين نعمل مكرونة؟ لا طبعا مش هيسكتوا ومش هيريحوا، فاحنا بقى نريحهم، نقول لهم بقى نعمل لكم غدا ايه ما حصلش. وهو اصلا الغدا معمول ومحطوط، واحنا على طول جبناه حطيناه في الزيت جنب حبة المكرونة جنب المخلل. والف هنا والف شفا للي هياكل، بالهنا والشفا. وما تنسوش بقى تشجعوني كده ولايكاتكم وكومنتاتكم،
اشتركوا في القناة لو لسه اول مرة بتشوفوني وعجبتكم القناة، حط لايك.